بسم الله بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله اشرف المرسلين. هذه انباعت normalement. 16 مليون. 16 مليون معها اللغو. كره السوق تاع الرغبة شوفيها ولا شويه؟ خويا السومه راه كاينه جامد. ياك. السيمانة زاد السومه. زاد السومه ياك. كاينه، زاد الحية السومه. كنشوف البقري قاعد تهرب. الحية. الله ينور. كنشوف البقري. مصاريف ثاني. الله المستعان، مصاريف. ما عرفناش كاع كي راهي جاية وكاي باديه. هذا العفريت اللي راه ماشي في البلاد ما عرفناش كاع شكون. هذا خويا صغير. الله يبارك. هذه. ما نعرفهاش هذا. رباعيه، كمش ما عطاوكش. 10 800. كمش. والفحل ما طاوكش السوم تاع مش عارفين. هاي التليفون بيناتنا نربح الوقت. صح اخويا صح. استاذ قاعد تبين نقصها. السلام عليكم. تلوي سوم تاع الرخو راك مربى يلا هكا راه ولا عيان. عييت عييت اخويا عييت. تلوي سوم تاع عطاونا 11 و 700. 1700 تاع قبايلي. واه. الله يبارك. la première fois نشوف قبايلي هنا يخدم الغنم. كاينين اسيد كاينين، خير ربي. صح قلت لي عطاوك؟ عطاونا 11 و 700 وكاع ثنيه وكاع دافع على ميلاد. 1700 قاعد دافع. اسمح لي، وهذيك اللي من هي؟ هذيك اللي لها مولاها من هنا. ساعة عطاوه. انا عيان كيفك انا. يا وندير رايي وندير رايي اروح قبال وعلى بالي سومة تلوين 15 ونص 15 ونص معاها كورة دافع على اولادها. الله يحفظك. النعجة كي دايرة الله يبارك. هاد الناس اللي قلشوا يدخلوها كوافير. ها؟ لاباس. الحمد لله. قال لك فاش راه راني قارع التليفون ديالي. 14 ونص. 14 ونص براسها. ربعة والدي. هذه النعجه يدخلوها coiffeuse يديروا لها كيما هكا. كانت في العرس. الله يبارك. سهلة يا با سلعة خارجه الله يبارك. كيراكم دايرين؟ هذه منا وينها؟ سعيدة تموشنت واه عند قادير وعدتكم وانا مضاري نحضر لها وعدة زينة. الله يحفظك حبيبي. تلوين سومتهم حبيبي هنا؟ راها في 15 550. 15 550.